الجوكرهم قالوا لي. يا تومة يا تومة يا تومة. اي تومة. لا بالحقيقة شو اسمك؟ عوفي اسامي البرنامج. بالحقيقة امير ريب، ممكن اصعدك قسط؟ تصعدين قسط؟ امير بدون تجاوز، يتجاوز انا احضره، يدرون بي الولد بدون تجاوز. خليه يتجاوز، انا ما اشوف تعليق اصلا. شو اسمه؟ ها ايش قلتي؟ ريم؟ مستحيل. اصعدك قسط؟ قلت بالقندرة وحضرتك. شنو okay بس مو هسه، هي عالم. شنو هي عالم؟ ما فهمتك. okay بس هسه هي عالم. شنو هي عالم؟ يا عيال خطير، وين جوكرهم؟ قولوا بالدوام عمار اليوم بالمعهد. اكلت 4 بقلاوات.